السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير، واحوالكم ان شاء الله تكون كلها على احسن ما يرام. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم غيكون عامر، غادي يعجبكم ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غادي نشارك معكم الحقائب اللي خديت من شين بواحد الثمن اللي هو خيالي، وفي صراحه زوينه صغيره ومطوره. هانتوما غتشوفوها معايا في الفيديو، وغادي نشارك معكم قناه عالم فاتي، واحد الحليوه من يدين فاتي، وهانتوما معايا. السلام عليكم البنات مره اخرى. باش غنبداو الفيديو، اول حاجه غنبداو بها الفيديو هما هاد السويكات هادو اللي قلت لكم في سبق لي، قلت لكم في اول فيديو انني خديتهم من شين بواحد الثمن اللي هو يعني خيالي. بزاف منكم سولوني ها السيكان، ها هي الجلابه والقفطان، ها وشاركي معنا السيكان. علاش لا البنات؟ راه حتى هما يعني سيكان اللي عاديين، يعني بسيطين بواحد الثمن في المتناول، ثمن زعما زوين بالنسبه لهم. يعني انني يعني عندي مده هادي وخرجت بهم، وهذا راه الثمن ديالهم الصراحه راه خيالي. بالنسبه للصاك الاول الكحلي اللي شاركت معكم البنات راه صغير، الثمن ديالو غير 18 درهم، راه داير بحال الشكل هكا ديال بزيطيم. وهذا حيدت له انا داك السميطه ديالي، كنهزو هكا غير مع جلابه هكا بالتليفون، الصريف هكا ولا كارت ديالك، يعني قادي الغرض. بالنسبه لهذا الصاك هذا البنات الثمن ديالو 28 درهم، وراه جلد، يعني في واحد الجلد زوين وفي واحد البريو البنات غزال والله العظيم، وكيتمسح وكل شيء. وبالنسبه يعني كما قلت لكم في اول فيديو راه مصغير ومطور، يعني راه كيهز بالنسبه هكا، يعني اللي بغى يخرج هكا خريجه خفيفه ولا هذا راه قادي الغرض. كما شفتوا معايا راه زدت فيه البسطام، زدت التليفون، درت كلينكس، درت المعقم. كتعرفوا دابا يعني ضروري بنادم يخرج هكا للتعقيم. الله يبعد علينا هذا الوباء يا ربي، ويحفظكم ويحفظ الوليدات وجميع المسلمين. صافي البنات، ودرت فيه هكا سويرتات، يعني ها انتم كما شفتوا يعني قادي الغرض، غادي يتسد كيجي زوين في اللبسه. بالنسبه للالوان فيه راه فيه الوانات بزاف، فيه الموف، فيه البلوسيال، فيه واحد الماغون زوين، فيه واحد اللوين غادي شويه ما بين الماغون ما بين لا موطارد. المهم فيه الكحل. المهم تدخلوا ان شاء الله للسيت وراه غتلقاو فيه لوينات زوينين. الثمن ديالو 28 درهم. وبالنسبه لهذا السويك هذا البنات حتى هو خديته تا هو من شي ان، الثمن ديالو غير 29 درهم، وتا هو يعني قادي الغرض. كيما شفتوا هكا كيجي هذا اللون هذا كيعجبني بزاف مع النوار، كيجي معاه زوين. ها نتوما يعني ديري فيه هكا بارفان، ديري فيه هكا يا تليفونك، يعني قادي الغرض، يعني هكا خريجه خفيفه وهذا راه قادي الغرض وكيهزو. خصوصا يعني دابا البنات اللي فحالي هكا كنكونوا هكا صغيورين بتيطاي، ما كيجيوش معنا السكان الكبار، يعني احسن حاجه هكا سويك صغيور كيجيك خفيف وهكا. وما تديوش البنات على هاد البابيون هادي، راه كما شفتوا راه كتعقد كما كاينه في الصوره. راه اختكم انا وهاد العقده هادي ديال الورده كتحلف هي اللي كتبغي تصدق ليا، عييت معها ما صدقاش، نقول لها يلا خليك كما نتيا. صافي البنات، وهاد الصاك هذا راه مهبطينو دابا بروموسيون 37 درهم. انا ما عقلتش واش كنت خديته ب 70 درهم او لا 60 درهم بحال هكا، ولكن دابا راه مهبطينو ل 37 درهم، وفي الصراحه زوين. وداك اللون اللي فيه يعني ما دوك اللوينات اللي فيه تقريبا راه عام دابا هو عندي، دوك اللوينات اللي فيه يعني ما تمسحوه ما حتى شي حاجه. وحتى الجليد اللي فيه زوين وكيجي واعر البنات هكا مع سوميج في الغوز او لا هكا في الموف. في الصراحه حتى هو يعني كيهز، هو صغيور شويه على داك الغوز وهذاك اللي القرونه او دم الغزال، ولكن حتى هو في الصراحه قادي الغرض وكيهز مع ديك السنسله اللي عنده، كيجي زوين هكا مع جليلبات مع هذا. في الصراحه زوين، وحتى الثمن كما قلت لكم راه مناسب. وبالنسبه لهاد السويكات الصغار يعني راه كيكونوا عمليا، خصوصا اللي عندها الوليدات، يعني خصها تخرج الصاك ديال البيبي ديالها او الصاك ديال الولد ديالها المسائي ديالو، تزيد هي صاك يعني بحال هكا كيجيو هكا قريب ليها البسطام، التليفون هكا شي حاجه اللي قريبه ليها البنات راه زوينين. ايوا البنات هادو هما السكه اللي سولتوني يعني هم، راه اغلى صاك داير 49 درهم، خليته لكم هو الاخر. هذا هو الصاك اختي الغالي عندي، شفتوه؟ هذا في النوار كما شفتوا، تا هو الجلد ديالو زوين، في واحد السنيسله لداخل كما شفتوا لداخل، يعني هكا ديري فيها الصريف تهزي فيه يعني التليفون، عكير هكا ديالك كيهز لك حتى هكا البارفان ديالك. يعني في الصراحه راه قا ديال الغرض، وحتى الاثمنه ديالهم راه رائعه رائعه. اللي كنتو يعني هادو السيكان كناخذهم من شي ان، وبغيت نشارك معكم يعني حتى تجربتي مع شيان، بان يعني الحويجات ديالها زوينين الصراحه.
بالنسبه للحويجات اللبوس لا لهادشي ديال الدار لا السيكام الصراحه ما عمرني تحاشمت انا وياها. وبالنسبه للبنات اللي بغاو يدومونديو من سلا ولا من رباط ومن تماره ومن قنيطره يعني ما عندهمش يعني اللي يجيب لهم شيئين اما هما ما كيتعاملوش معاها، راه كاينه الاخت فاطمه زهراء اللي كان سبق ليا في واحد الفيديو خديت من عندها دوك الستيكات ديال الثلاجه والمرايات وهذا، وقلت لكم غادي نخلي لكم النمره ديالها في صندوق الوصف، حتى هي راه كتعامل مع شين، راه غادي نخلي لكم النمره ديالها ان شاء الله في صندوق الوصف، اللي بغات شي حاجه تواصل معها. هذا الشيء اللي كاين البنات. دابا غادي ندوزو باش غادي نعطيكم مقتطفات من واحد القناه ديال واحد الاخت يوتيوبرز عزيزه وغاليه، كنتمنى انكم تدخلوا تدعموها بلي لايك وبلي زابوني. عندها داكشي زوين البنات. بالنسبه للحلويات كدير يعني شكيلات ديال الحلوى زوينين اقتصاديين يعني في المتناول، وكدير هكا الطبخ يعني اللي هو عصري والطبخ اللي هو بلدي كسكس وهذا. كنتمنى انكم تدخلوا عندها. فم زهرة ورينا العجينه ديالك. ها هي اختي، ها هي العجينه، ها هي فاطمه الزهراء عالم فاتي. ورينا العجينه فاطمه الزهراء. ها هي الحبيبه ديالي، شوفوها خضراء شوفوها طيبه. وحيد الفيديو قاسين العجينه شوفوا كي دايره. ها انتم البنات، ها انتم شوفوا شوفوا شو الصابلي كي داير، صابلي غزاله البنات. منين جمعاتها يعني داكشي ديال فاطمه الزهراء فيها العجينه. مقادير بساطين وساهلين، تشوفوا المقادير وطريقه التحضير عندي في الفيديو ان شاء الله في ان القناه شاء الله ديالي. البنات. راه المقادير فيها مرحبا بكم. ساهلين، وكدير فيها النشا باش كتجي هكا قاصحه وما كتعذبهاش ملي كتبغي تطلقها. وان شاء الله راه غادي نخلي لكم الرابط ديال الفيديو ديالها اللي غتلقاو فيه المقادير وطريقه التحضير. مرحبا بك الجنه الزينات. ها هي جايبه لينا ولداتها، ها مصدعنا. ها اش كدير؟ كتعاون ماماك في الحليوه؟ ها كتعاون ماماك في الحليوه؟ حتى انت كجيتي كتصاوب لنا حليوه. سلام على الله إلى جاي سيدنا محمد، الله معاه جاي العلي. وكان هذا البنات هو لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى بزاف يعجبكم، وكنتمنى يعني نكون خفيفه عليكم. وكما شفتوا البنات الاخت فاطمه الزهراء جات عندي الله يكبر بها والله يسهل عليها. صاوبنا واحد شويه الحلوه وحنا ناشطين ضاحكين في واحد الجو اللي هو زوين. الحلوه جات رائعه البنات، جات هشيشه وخفيفه. بالنسبه للمقادير اللي فيها راه بساط بزاف، ودغيا يعني كتوجد معكم. ولو انك تكوني يعني اول مره غديري الحلوه يعني تكوني مبتدئه، غير تبعي الطريقه والمقادير ديالها وطريقه التحضير ديالها ان شاء الله غادي تنجح معكم. غادي نخلي لكم الرابط ديال القناه ديالها او الرابط ديال الفيديو اللي فيه بالضبط هذه الحلوه هذه في صندوق الوصف، وغنخليه لكم كذلك في الاول ديال التعليق باش تدخلوا تشوفوا اللي بغات هكا تجربها تشوف الطريقه ديالها وتشوف المقادير ديالها، وتشجعوا الاخت فاطمه الزهراء في الصراحه لان قناتها كتستاهل. يعني عندها محتوى زوين وعندها يعني داكشي بسيط. وكنتمنى لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم، وطبيعه الحال الى عجبكم ما تبخلوش عليا بلي لايك وبتبارطاجيو مع الحباب ديالكم والصحاب ديالكم. اللي اول مره تشوف القناه كنقول لها مرحبا بك ودمتم في رعايه الله. الفيديو ماجي ان شاء الله. سلام على الله الى جاي سيدنا محمد، الله معاه جاي العلي.